السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. Même l'USMA كي ديتو la CAF، l'USMA هبلوا عبد اللاوي، normal، هذه normal. ما كاش، انت اللي تهضر، puisque انت اللي تهضر على ردة الفعل بزاف. l'USMA، نقعدوا في ال sujet تاع l'USMA. l'USMA نهار داو la CAF فرحتوا، بصحتكم، الناس كاع فرحت، l'Algérie كاع فرح. نهار ديتو super coupe فرحتوا، هبلتوا عبد اللاوي شويه، bien sûr. تسمى لازم وانا لازم ردة فعل و 40 secondes. شوف شوف، مانيش حاب ندخل. ما ندخلوش. ما ندخلش انا، كبر ما كبرش. انا شوف، اولا نوجه رساله. شوف، انا ما عنديش رسالة نوجهها. انا قلت بلي ما عندي حتى حاجة نجاتهم، وانا même نزيد نولي لك العام اللي فات وهضرت، هضرت مور العام، مور ما صرات، هضرت في الهداف وهضرت في الشروق، هضرت plusieurs fois بلي انا ما قصدتش الانصار الاتحاد العام. دوك الناس حبت تفهمها. دوك انا نهضر وانت مسؤول باش تفهم. انا ما نقدرش دوك ن obliger عليك نفهمك بلي انا ما كنتش عليك، فهمتني؟ mais انا من هذا المنبر، لعبنا ماتش، هبلوني، تيراو، هبلوني، تيراو عليا. انا الحاجة اللي قلقتني c'est كيما قال لي حبيبنا منا، ردة الفعل اللي كانت استفزاز. انا الحاجة اللي شغل ما كانتش عجبتني في الصرا، بصح وين كان لازم تشوفوا في ال supporteurs ومن بعد دوروا ال joueurs. انتوما قعدتوا fixيتيو فيا. الصاد شحال كانوا اليوم؟ 20 mille. سمعتوا هضروا على واحد اخر غير بالعام. انا حسيت روحي زعما ما نعرف واش درت انا. دوك est-ce que ذنب، est-ce que la vidéo اللي soi-disant قالوا بلي انا هضرت هضره ماشي مليحة على مولوديه، على اتحاد العاصمه، ولا حكه تاع la championnat، ولا انا زعما بالك واحد يقول لي قطعت الشبكه، واحد شغل الناس ولات عباك. حنا في الجزائر حنا on est très fort باش ن détourner الحاجه. زعما يصرات حاجه، au lieu اللي ت régler المشكل هذاك، لا لا، ن détourner وه، نحكوا على حاجة واحدة اخرى باش الناس تنسى. انا راني قلت لك انا راني في رمضان.